كلنا كنحلموا باش وليداتنا يكونوا ناجحين وعندهم فرصة باش يحققوا ذاتهم. كيفاش؟ بعض المرات ما كتكونش الامكانيات. ممكن دقيقة ونص وغنفسر لكم. كاين برنامج المنح الجديد ديال ايليكس واللي كيمكن وليداتنا من الحصول على منح دراسية باش يدخلوا لافضل الجامعات العالمية واللي عندها شراكة مع ايليكس. غادي يمكن تقولوا ما يمكنش، ويلي كاع بغاو لنا الخير. كنطمنكم، ايليكس هي منظمة غير ربحية واللي معروفة في افريقيا وفي العالم كامل، واللي عندها شراكة مع مؤسسات كبرى بحال Fondation Mastercard، واللي الهدف ديالها هو التشجيع ديال الكفاءات الشابة les jeunes، وعندهم مقرات بحال هادو في الرباط وفي الدار البيضاء واللي يمكن لكم تزوروهم. هاد المنح كيهمو جوج ديال المجالات، علم البيانات وهندسة البرمجة، وبجوج عليهم طلب عالمي وباجر شهري جد مغري. الا انت ولا انت كيهمكم هذا المجال، هذا احسن استثمار في المستقبل ديالكم. برنامج ايليكس كيوجد الشباب غير في 8 شهور باش الا نجحوا كيتمكنوا من الحصول على منحه من اجل الدخول لوحده من الجامعات الكبرى على برا، وإلا ما حصلوش على منحه من اجل التعليم الحضوري كيمكن لهم وكيكون عندهم مضمون منحه اللي كتخول لهم انهم يقراو في وحده من الجامعات الكبرى اللي كيدرسوا عن بعد بحال باتر. هذا البرنامج ممول، لذلك الطالب ولا الطالبة كيخلصوا غير 400 درهم ديال الولوج، الا قسمناها 50 درهم في الشهر، ولكن بشرط لابد من الحضور لهذه المراكز على الاقل 3 المرات في الشهر من اجل الاستفادة من الانشطة والبرامج والامتيازات الاخرى. الا بغيتوا تعرفوا اكثر زوروا الموقع، عاونوا ولادكم باش يحققوا احلامهم، الله يعاونكم ويوفقهم.